سعد المجرد، انا لا اتضامن مع اي مغتصب كيف ما كان النوع ديالو. لا اتضامن مع شي واحد كيعنف المراة ولا كيغتصب مراة ولا كيتحرش بمراه، ما يمكنش نكون متضامنه معاه نهائيا. ولكن بالنسبة للسعد، c'est vrai انه artiste ومحبوب ووالديه محبوبين وكل شيء، زعما لا انكر انه وصل الاغنية المغربية للعالميه، ولكن الا ما تبتش الاستئناف ديالو، ما كانش زعما ما باقي في القضاء لان باقي الاستئناف. ولكن انا لا اتضامن مع متحرش ولا اتضامن مع مغتصب. وكنتمنى ان هذا القانون يتطبق عندنا حتى في بلادنا، لان ممكن امراة تمشي مع راجل وتعنف عليها بصح ممكن، ولكن حنا في القانون في المغرب غيقول لها اجي انت اجي داك للدار، فهمتي؟ هذا هو الفرق. لا اتضامن مع شي واحد كيعنف المراة ولا كيغتصب مراة ولا كيتحرش بمراه، ما يمكنش نكون متضامنه معاه نهائيا. ولكن بالنسبة للسعد، c'est vrai انه artiste ومحبوب ووالديه محبوبين وكل شيء، زعما لا انكر انه وصل الاغنية المغربية للعالميه، ولكن الا ما تبتش الاستئناف ديالو، ما كانش زعما ما باقي في القضاء لان باقي الاستئناف. ولكن انا لا اتضامن مع متحرش ولا اتضامن مع مغتصب. وكنتمنى ان هذا القانون يتطبق عندنا حتى في بلادنا، لان ممكن امراة تمشي مع راجل وتعنف عليها بصح ممكن، ولكن حنا في القانون في المغرب غيقول لها اجي انت اجي داك للدار، فهمتي؟ هذا هو الفرق بين القانون ديالنا والقانون ديالهم. وكنتمنى هاد القوانين ديالنا في البلاد.